بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على حبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. علاج السعال والبلغم. طبعا السبب الرئيسي لوجود السعال والبلغم هو التهابات في الرئتين، يعني بسبب التهاب الشعب الهوائية، وهذا يتسبب في امتلاء الأكياس الهوائية في الرئتين بالسوائل والقيح. طبعا ينتج عنه هذا الأمر السعال والبلغم، وأحيانا قشعريرة وحمى، وأيضا صعوبة في التنفس. العلاج طبعا هناك شاي الأعشاب الساخن، يعني ممكن نستخدم الزنجبيل، الريحان، الحلبة، الكافور اللي هو الكينة، أو العسل، السمسم، عرق السوس، الغرغرة بالماء المالح، المستكة مع زيت الزيتون، الروزماري، اللوبيليا، ورق الجوافة. هذه كلها يعني إن شاء الله إنها نافعة وممتازة، بس المشكلة وين؟ إنه بده الإنسان يستمر عليها، يعني باليوم مش أقل من 4 مرات يكرر، يعني زي الزنجبيل أو الريحان أو اللي ذكرناه الأصناف هذه كلها يكرر 4 مرات على الأقل مشان تعطي أثر مباشر. وهناك طبعا علاجات شعبية مجربة. نغلي راسين من البصل بعد ما نقطعهم كل راس إلى 4 قطع، نغليهم ونشرب يعني من 2 ل3 كاسات إلى 4 كاسات في اليوم، ممتاز جدا. برضو بنظف الرئتين. عندنا لو طحنا حب اللوز، عملنا منه حليب اللوز، يعني جبنا لنا قدر 150 جرام، يعني حطيناهم في أو 200 جرام مثلا، حطيناهم في لتر مية وطحناهم على في الخلاط. طبعا بنتج عنه هذا الكلام ايش؟ اللي هو حليب اللوز. طبعا حليب اللوز مفروض ان ننقع يعني اللوز قبلها بفترة، يعني قبلها بساعة، او نستخدم ماء مغلي، ننقعهم بماء مغلي وبعدين نخليه لما يصير شوية بننظفه. اول شيء بنعمل غسيل للوز، غسيل تشطيف، بعدين بننقعه بلتر ماء مغلي اللي الكمية اللي قلناها 150 جرام، وبنخليهم حتى شوي يكونوا فاترين مشان ما نخربش الخلاط، وبنخلطهم بعدين بنصفيهم وبنشرب منهم. يعني اللي هو لو شربنا 4 كاسات باليوم اللي هو لتر كامل في 4 أوقات مختلفة، في كل مرة نسخن هذا الحليب، ممتاز جدا. عندنا 7 حبات من القرنفل، لو حطيناهم على كوب ماء وغليناهم ثم تركناهم 10 دقائق عبين ما يصيروا دافيين، ويترك القرنفل اللي هو يتفكك المواد اللي فيه وتدخل في الماء. بعدها ممكن ان نصفيهم ونضيف لهم نص عصير ليموني، يعني ليمونة او نص ليمونة بنعصرها نحطها على الكاسة هاي. مرد نكرر هذا الكلام مرة ثانية باليوم، ثالثة، ممتاز جدا ومفيد بإذن الله. أيضا عن اللبان الذكر، لو نكعنا بالليل حبتين منه 12 ساعة الصباح شربنا، أو العكس، يعني في الصباح نشرب بالليل، يعني الصبح ننكع في اللحظة اللي أشرب فيها، أنكع من جديد مشان في ال 12 ساعة الجاي أشرب كمان مرة، يعني كل 12 ساعة بشرب مرة، ممتاز. الزنجبيل مع الليمون مجرب ممتاز برضو، الكمون مع الليمون. عندنا برضو مجرب ملعقتين من العسل على فنجان من الطحينية السائل، بنضعهم بنسخنهم طبعا حتى يصيروا ايش؟ في حال سائل، بنخلطهم مع بعض خلط جيد وبنشربهم. يعني لو كررنا هاي على 3 أيام برضو ممتازة. تمنياتي للجميع بالصحة والسلام والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.